الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. صلاة العيد أثابكم الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. الله أكبر ما اختلط الضياء والظلام، الله أكبر ما اكتل بالبرق الغمام، الله أكبر ما سحت السحب السجام، الله أكبر ما تهللت وجوه البروق الوسام، الله أكبر ما طاف الحجيج بالبيت الحرام، الله أكبر ما تعاقبت الشهور والأعوام، الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الحمد لله مهد قواعد الدين بالتوحيد وأسسه، وجعل البيت الحرام قياما للناس وطهره من الأرجاس وقدسه، وصانه من الأوثان والأصنام وحرسه، فما أراده أحد بسوء إلا أذله وأرغم معطسه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تزيل الشرك وتذهب نجسه، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله، فإن التقوى ملاك الوصايا وملازمتها خير السجايا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أيها المسلمون، الأضاحي من سنن الإسلام وشعائره العظام، ومن قوي على ثمنها ووجد سعة فالأولى به عدم تركها، ولا يجزئ في الأضحية إلا الأنعام، والشرك في البدنة والشرك في البقرة والشاة الواحدة، يجزئ كل واحد منها عن الرجل وأهل بيته، ولا تضحوا إلا بالثنايا فأكبر. والثني من الإبل ما أتم 5 سنين، والثني من البقر ما أتم 2 والثني من الماعز ما أتم سنة. تقبل الله ضحاياكم ورضي عنكم وأرضاكم، وحقق في الخير مناكم، وأسعدكم ولا أشقاكم، وعاودتكم السعود ما عاد عيد واخضر عود. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.